دونك بونجور. دونك اليوم بزاف د الناس كيسولوني على كيفاش نقلبوا في المواقع ديال اللي كاينين، كيفاش نقلبوا على خدمه في المغرب. دونك كاينين بزاف ديال لي سيت، مي انا نبدا لكم بهذا وابخي ندير لكم شاك فيديو ندير لكم في سيت. دونك كاين هذا اللي بزاف د الناس كيلقاو فيه، بزاف ديال الناس كيبوستوليو فيه، بزاف ديال الناس كيديروا فيه لي زانونس. دونك انا غنوريكم كيفاش ديروا فيه انونس، كيفاش تفتحوا ديروا اوفرتور دان كونط فيه، وكيفاش تقلبوا على لومبلوا اللي مناسبه للدومين ديالكم. دونك لو سيت هو هذا، نديروا ماروك انونس. دونك بزاف كلشي كيعرفوا هو هذا، كاينين فيه لي زوفر دومبلوا، كاينين فيه لومبلوا كازابلانكا في اي جيل في المغرب، في المغرب اون جينيرال في اي حاجه. كاينين فيه دوموند مارياج، تو لي زانونس اللي تقدروا تخيلوا كاين فيه، كيبيعوا فيه، كيشريو فيه، كاين فيه بزاف ديال الحوايج. دونك فوالا ها هو لو سيت. دونك هنا كدير لانسكريبسيون ديال الكونط ديالك. انا غادي نوريكم لي زيتاب كيفاش تقدروا تانسكريبيو. هنا كاين كيفاش ديروا لانسكريبسيون، ديروا لوفرتور ديال لو كونط ديالكم. ابارتير من هنايا كتقدروا تدخلوا ليه. دونك فوالا هنا كاين عندنا لي زومبلوا، كندخلوا حنا كنقلبوا على اون امبلوا. فوالا فوالا ها هو. دونك هنايا عندنا لي موكلي. باغ اكزومبل نتي اسيستانت، دونك غنمشي ندير اسيستانت باغ اكزومبل. عطيت غير اكزومبل. هنايا كاينين لي زوفر اللي كاينين، باغ اكزومبل دوموند امبلوا. الا كنتي كتقلب على امبلوا كدير دوموند امبلوا، كنتي كتقلب على ستاج، كنتي فريلانس كدير فريلانس، فورماسيون بروفيسيونيل، المهم اي حاجه بغيتيها فوالا ها فين كديروا. هنا كاين عندنا لي لوكاسيون ديال ليموبيليي. هنا عندنا ميتو سيرفيس، دوموند مارياج، فور دو سوتيان، سيرفيس ديفير، بيردو دو فيو. دونك فوالا هنايا عندنا تو لي فيل لي بريشي كل واحد. باغ اكزومبل من طنجة، باغ اكزومبل انا من كازا كندير كازا. هنا كازا فوالا عندي كازا. دونك هنايا الدومين ديالكم، دومين كاينين كاع لي دومين تقريبا. الا ما لقيتيش الدومين ديالك كدير اوتر. دونك فوالا هنايا كاينه السكرتاريا اللي عنده ديبلوم ديال لي ستيا بحال سكرتاريا دو ديريكسيون، كيدير هادي لاكو لادمينستراسيون. باغ اكزومبل نبداو بهي الاولى. كان هنايا عندنا شوازير ديال لا فونكسيون اللي بغيتي دير. دونك هنايا لا ميم شوز نقلبوا على شي حاجه اون ريلاسيون افيك لا سيكريتاريا. دونك غنديروا لاسيستانت فونت لاكو ايتترا، اسيستانت سيكريتير دو ديريكسيون. هادو بجوج نقدروا نلقاو فيهم. هنا هنا النيفو ديتود ديالك، واش باك بلس 2، باك بلس 3، باك بلس 5، باك لا. المهم على حساب لي نيفو. بور موا اول حاجه خليوها هكا ويطلعوا لكم كاع لي زوفر. الا كان عندك باك بلس 3 دفع باك بلس 2، باك بلس 3. كي كونط هي ليكسبيريونس بروفيسيونيل. يعني اي واحد خاصو يجمع دابا ليكسبيريونس بروفيسيونيل عاد يقدر يعني تبدا شويه بشويه ايتاب باغ ايتاب باش توصل ان شاء الله. دونك هادي عاد لونسات اوجوردي مع 12 38. دونك نقدروا نمشيو اجون دو سيزي كلاسمون. دونك نقدروا ندخلوا ليها سي عربه. دونك حنا كنا بنا كازا ماشي مشكل. Donc voilà, هي l'annonce. Donc l'entreprise est spécialisée dans l'achat et la revente du matériel bâtiment. Donc qu'est cherche agent de saisie maîtrisant le français et le classement des documents comptables et commerciaux. Préférable avoir une expérience. يعني بزاف ديال les entreprises هنا اللي كيتلاقوا في هذا لو سيت هذا كيكزيجيو ان تكون عندك une expérience. Donc du coup بنادم في الاول فاش كيكون عنده باك بلس 3 باك بلس 7 باك بلس 4 ما كاينش الدبلوم، كيمشي كيتسجل الشغل كيبغي يخدم، ما كيلقاش راسو عنده اكسبيريونس. يعني في الاول خاصك من انت كتقرا. انا ديجا هاد القضيه زدت منها. دونك وما كانوش عندي دي اكسبيريونس. دونك الناس اللي كيقراو ديروا لي اكسبيريونس اون باراليل افيك داكشي اللي كتقراو فيه، راه غادي ينفعكم بزاف في السيفي ديالكم ملي تشدوا الدبلوم ديالكم وتبغيو تدفعوا. دونك فوالا الدومين هو سيكريتاريا دو ديريكسيون. وعندنا هنا الكونطرا à discuter. Voilà, salaire reçu à discuter. ملي تمشي دوزي لونتروتيان ديالك عاد غادي يهضروا معاك على السالير، وعاد يهضروا معاك على الكونطرا. دونك لا فونكسيون راه هي باينه. دونك لونتربريز فوالا السميه ديالها، ونيفو دوتود اللي بغا هو باك بلس 2.
دونك الا كنتي انتريسي بهاد لوفر هادي كدير بوستولي على سيت اوفر. دونك ملي كدير بوستولي على سيت اوفر كيعطيوك واش انت ديجا انسكري ولا نوفو شيما ريكونونس. بوغ الناس اللي جداد كيديروا ريجواني نو. ملي كدير هادي كتدير لادريس ايميل ديالك كتكونفيرميها كدير لو نون دوتيليزاتور اللي بغيتي يبقى يبان للناس سميتك وكنيتك كدير المود باس ديالك كتكونفيرمي اي كدير جو مانسكرير. دونك اي فوا كتانسكري با كتدير دونك فوالا لي زيتاب كتكري جيري فوز انونس كريو اون اليرت ميل ريسيفي لي نوفيل انونس كي فوز انتريس. ملي كتدخل لي ميل ديالك كدير دومين ديالك اي انونس كاين في داك لو دومين كتوصلك واحد الاليرت ديال ايميل بلي راه واحد لانونس فلانيه راها كونفونابل علاش لومبلوا اللي كتقلب عليها. لانونس فوالا لي زانونس و كتكري وما بارتير ملي كتانسكري هنايا كدير لي زانونس وتقدر تحط لو سي في ديالك وكتميموريزي لو سي في ديالك اوتوماتيكمون. يعني كدير غير واحد الموتيفاسيون كيكون فيها شي 4 سطوره كتموتيفي لو ريكروتور انه يعيط ليك ويدوز لك ان انتريتيان اي فوالا و صافي. دونك كنصحكم كاملين تجربوا حدكم فريمون هاد لو سيت كي ريكومونديوه بزاف. دخلوا ليه وديروا لو كونط ديالكم و اشاك فوا تبقاو تشوفوا لي زومبلوا اللي كاينين و اشاك فوا تبقاو ديروا تدخلوا طلوا شوفوا داكشي واش هو علاش كتقلبوا وديروا لانونس ديالكم. دونك فوالا يعني هنايا كاين بزاف ديال لي دومين ما كاينش غير السكرتاريا كاين لاغريكولتور كاين لانفيرونمون اسباس فير كاين لوتوموبيل لا بانك فينانس اسيورونس الناس ديال لا بيولوجي كوميرس الكوميرسيال بونك. دونك هادو كاملين راه فيهم دي زوفر دومبلوا وكاينين في كاع لي فيل وفي كاع لي نيفو دوتود. عندك باك كاين عندك نيفو باك با امبورطون اللي ما كنتيش كاع واخد الباك ولا نيفو باك تقدر تلقى واحد لومبلوا اللي تناسبك. دونك فوالا الله يسهل الجميع.